السلام عليكم الاخوان، كي صبحتوا مزيانين هانيين؟ ان شاء الله تكونوا في احسن حال. توليعه جديدة وصباح جديد في شنيورة ديال السيفيانوس. شوفوا مع بيه غنهبطوا عند التيانكو. اللهم بارك، الله يبارك، الله يبارك. نطلعو للصغيرين ديالنا مستويت. الله يبارك، الله يبارك. انا لا مستر ويت، انا مستر ويت. مع العلم الاخوان راه مازال صغير مرة مستر ويت. الله يبارك على بيل، الله يبارك. نهار على نهار تيزيد يزيان هاد البلاد. اللهم بارك يا الاخوان. ودابا ان شاء الله الاخوان نولاكم بعدا في الانثى الجديدة، وغنشوفوا المفاجاة عاوتاني. دائما المفاجاة كاينه مع طارق الحامل. الله يبارك. الانثى الجديدة بلانكا. دابا المفاجأة الإخوان، دابا ندوزو للمفاجأة الجديدة. الله يبارك، الله يبارك. المواصفات الإخوان، ذكر هاد الأنثى هادي الإخوان، شو على مواصفات بها تبارك الله. هاد الأنثى هادي هي الأم ديال بيه. الله يبارك. ان شاء الله قراب يبيضوا هاد الجوجات هادو في هاد الايام، ان شاء الله غادي يبيض. ان شاء الله نتولاو حتى في وليدات ديالو المراحل من البيض حتى الاخر ان شاء الله، حتى الافقاس ان شاء الله بحول الله يدكتب. ومرحبا بكم عند طارق لي سيفيانوس. ولكن اخويا المفاجاة اللي فاجاتني اليوم هو هذا. الله يبارك، الله يبارك الزغيلي، الله يبارك. وانت تبارك الله. ودور الاخوان راه مازال عازلهم ان شاء الله، تنطريطيوهم مزيان، غادي عندنا نخلطوهم مع الحميمات ان شاء الله. غادي نبداو نرخيوهم مع الحميمات ان شاء الله بحول الله. جانجو في تطور هائل الاخوان، الله يبارك. بلا ما نقول لكم في السما راكم عارفين الاخوان، في السما ان شاء الله ندير لكم فيديو جديد خاص غير بالسما ان شاء الله. ودعيو معنا الاخوان، الله يبارك. هادشي اللي كاين. الله يبارك. بيل رائع الاخوان، احسن ذكر ديال السيفيانوس شفتو انا في حياتي هو هاد بيل سيفيانوس القديم. الحمد لله. اخوان على المباشر الذكر الجديد تيبني العش. اش كيبان لكم؟ الله على المباشر الاخوان، الله يبارك فيه، الله يبارك فيه. الله يسخر الاخوة، الله يسخر. على المباشر كيبنيو العشاء الاخوان. ان شاء الله غادي نجيبو لهم طويجنات ان شاء الله نقدو لهم ان شاء الله. يلا السلام على الاخوان، السلام عليكم.